Vlog جديد مع امل. اليوم l'anniversaire تاع ماما، والحاجة الاولى اللي درتها هبطت الصباح لل marché وشريت كامل الحاجات اللي خصوني باش ندير العشاء. ومن بعد رحت عندها directement للدار وبديت les préparations تاعي. درت الخضرة غسلتها وحطيتها على ال côté، ال blanc de poulet دوزنتو درتو cordon bleu حطيتو frigidaire parce que لازم يشد روحو et cetera. ولا حبيتو les détails تاع les recettes خلوا لي en commentaire. Entre-temps كان لحقني الكيك، وشوفوا لي الجمال ده، شوفوا شحال الشباب، شوفوا il est trop trop beau et trop trop bon، بزاف شباب وبزاف بنين. En plus de ça, c'est la même adresse اللي خدمت عندها في l'anniversaire تاع اليان اللي عندها 4 ايام برك ملي جازت. هنا تعرفوا بلي كي يكونوا des bons plans ماشي غير نبارطاجيهم معاكم، même انا نعاود نولي ليهم ونعاود نخدم معاهم parce que صح تكون حاجة شابه وحاجه بنينه. كانت même بعثت لي des salés، les salés تاعها ثاني بزاف بنان وفريشكين تحسوهم جدد. ومن بعد عاودت دخلت ودرت هكا une petite décoration هكا في الدار ب des petits ballons هكايا، حاجة خفيفة في الصالون. وانا تاني كنت j'ai commandé des salés، هادو هما، وخليكم تاني la page تاع مولاتهم هنايا. هادو تاني grave بنان، surtout هادوك les croissants salés و les mini tacos لازم تسيوهم. اذا كانت عندكم كاش عفسه غير روحوا كومونديو من عندها. ومن بعد درت des légumes sautés، غليت هذاك ال cordon bleu ديالي، درت une petite sauce هكا اللي تمشي معاهم، حطيت الطابله، حطيت les salés. Vraiment كان كلش بنين، شفتوا كلش كان au top وكلش كان بنين. شوفوا هاد les salés راهم يبانوا بلي يشهوا. شوفوا هذيك les mini burgers، نص تاع la page الاولى ونص تاع la page deuxième، vraiment كان كلش بنين. وتاني نزيد لكم حاجة البنات، اللي خدمت لي الكيك c'est pas une personne اللي هكا عندها une page وتخدم من الدار وخلاص، non، une personne اللي عندها une boutique اللي الاسم تاعها معروف، اللي عندها un groupe professionnel، عندها équipe professionnelle، عندها matériel professionnel. تسمى كي تخدم لكم حاجة بالطبع حاجة متقونه، حاجة شابه، حاجة تبان ال visuel تاعها يبان، كلشي يبان، يعني حاجة vraiment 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 au top. شوفوا راني خدمت عندها صافي 4 ايام وعاودت. كي يكون une bonne adresse قلت لكم même انا نعاود نولي ليهم، ماشي غير نجي نبارطاجي معاكم ونقول لكم هذيك c'est une bonne adresse وخلاص، non، même انا نغارديها لروحي و à chaque fois تكون عندي حاجة نعاود نولي ليهم. كملنا العشاء، تعشينا، كان كلش بنين كيما قلت لكم. ومن بعد هنايا درت سهره خفيفة وحطيت هذاك الكيك، شوفوا بزاف شباب. لو كان نقول لكم باللي درته لي في 48 heures امنوني، parce que كنا درنا thème، après la dernière minute بدلنا ال thème. الداخل كان بزاف بنين، درتو فرامبواز، حاجة au top، كان هايل، شوفوا بزاف بزاف هايل. L'essentiel درنا هكا سهره خفيفه، درت اتاي parce que كنا c'est bon عمرناها، كنا شبعنا. ومن بعد شعلنا شماعة، غنينا لماما، كانت vraiment فرحانة مسكينه، grave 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 فرحت. درنا حاله en tous les cas، مدينا لها les cadeaux تاعها، فتحتهم. شوفوا الداخل كي كيفاش داير، شوفوا لي برك نتوما تحكموا هنا برك يبان لكم بلي بنين. اذا عجبكم ال reel تاع اليوم ما تنساوش bien sûr تقولوا لماما joyeux anniversaire وتخلوا لي j'aime commentaire.